البنات يوقفوا على اثنين، على ال deux. يعني حط الوزن. البنات هون، هذه هون. Okay. Ready guys? 3 2 1 يلا 10. Up, down, up again. ايديك على ايدك. Yes. تنزل جسمك، نزل اجريك، جسمك واقف. Yes. 2 3 and down. Okay? Yes. 1 2 3 down. Again. 10 times. Up. Yes. They must. Up and down, 2 and down, 3. نزل ايدي، برجع بنزل. Okay again، برجع بطلع، بثبت ال position تبعي، بحط ايدي، بجلسهم، بجلس ظهري، بشد معدتي، برجع بطلع. ما بوقف هيك، ما بشد بجسمي، ما بدي اشوف جسم عم يتحرك كله. ال part اللي لازم يتحرك هي بس ايدنا، الكوع حتى ثابت، كوعي ثابت هون. هلا بنعملها. شو you're good? بس عادي ايديك. شد حالك، شد حالك. Good. بعد وجهك، علق ايديك عن وجهك. ايه. منيح نسيم. ايه okay good. شو؟ الغرض منها انها تشد على شوف شوف شو. ايه عشان انا مزبوط. عشان اخس بقى. يا ريت. شايفه بطني عامله ازاي؟ ايه يعني على قد ما تقدري اقسي عليا. هيدا على okay. هيدا الايد. ايوه. ورا راسك كده، بس ما بتشدي فيها برقبتك، بدك تدقي هيدا الكوع بهيدي الاجر. الكوع ده بالرجل دي. Yes. That's it. ما تشدي برقبتك، خلي ايدك حد وجهك. 1.